السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. أنا راني غاية والحمد لله يا رب. عيد مبارك كريم وكل عام وانتم بألف خير إن شاء الله يا رب. La vidéo تاع اليوم بمناسبة العيد بغيت نشارككم هذه الوصفة، تدو gigot، تدو ضلعة، تدو كتف اللي عندكم. Les épices عندي الرند، عندي هنايا ال romarin اكليل الجبل، عندي شوية سكنجبير، راس الحانوت، شوية زعفران وشوية بابريكا فلفله حمراء حارة عليها اللي ما درتش الحرور، شوية ملح، شوية زيت وشوية مايونيز. كاين اللي يقول لك لا المايونيز مع اللحم ويطيب ما تجيش. Vraiment والله لا تجي بنينه بزاف. جربتها مع الدجاج وجاتني، وجربتها مع اللحم وتاني جاتني بنينه. اذا ما كانش عندكم متوفر المايونيز تنجموا ديروا la moutarde في بلاصة la mayonnaise. هنا باش ما نكثروش المواعين على رواحنا وما نخلطوش بزاف، donc فرش قبل ال papier aluminium وزدت فرشت فوقه papier cuisson. كاع نعرفوا باللي باش طيبي directement في ال papier aluminium مضر بالصحة، donc de préférence تفرشوا قبل papier cuisson ورق الطهي. وهنايا ديت اللحم اللي عندي وشرحته برك هكا بالخدمي، وزدت تقبته هكا تقابي شوية صغار، تقبته مليح. وفي المقادير نسيت ما عديت لكمش الثوم، donc هادوك الثقوب كاع اللي درتهم دوك التقابي دخلت فيهم الثوم. الثوم راني مقطعاته déjà شرائح، وحتى في هادوك الحواشي شغل اللي قطعتهم حتى هما ما نسيتهمش ودخلت فيهم الثوم. Vraiment الثوم يعطي تاني بنه للحم بنينه بزاف. وتبعوا الطريقة، ما راه لا مفور لا طايب في ال four، زعما مشوي في الكوشة. بنفس الطريقة كيما شرحت هذيك الجهة ودخلت الثوم، donc قلبته على الجهة الاخرى وتاني عاودت شرحته ودرت فيه الثوم. هنايا خلطت المقادير تاوعي اللي عديتهم لكم: زيت، مايونيز، اكليل الجبل، راس الحانوت، بابريكا. ما عندكش بابريكا ديري شوية حرور، شوية فلفله حمراء وشوية زعفران. ونطلي الضلعه تاعي ولا الكتف، المهم اللي عندك نطليها كاع مليح. هذاك الزيت هو والمايونيز هما اللي يعطوا هذيك كل بنه تاع بين حموضيه بين حلاوة بين. المهم ان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم. انا vraiment زعما شغل عجبتني بزاف، ونولي في عاود اللي نشوي اللحم directement في الكوشة ولا نديرها بهذه الطريقة، parce que vraiment يجي طري ويجي حلو ويطيب تقولوا fromage، pourtant ماشي طايب في la cocotte. Donc قلبت تاني اللحم تاعي على الجهة الاخرى وبنفس الطريقة تاني شربته مليح بهذيك التتبيله، وحتى في هذوك الجوانب والحواشي وين حليت تاني دخلت فيه مليح ديك التتبيله. وهنا من بعد ما كملت حطيت هذوك زوج حبات، زوج ماشي حبات، زوج ورقات نتاع الرند، وبلعت عليه مليح بال papier cuisson، وزدت تاني بلعت عليه مليح بالالومنيوم. من الافضل الالومنيوم كي ديروه حاولوا باش تبلعوا كاع الحواشي بزاف باش ما يدخلهش الماء، باش غير هو يطلق هذيك la vapeur لداخل، تجي عندكم une sauce منه فيه غير بهذيك التتبيله تبقى فيه تاع la vapeur اللي تدخله لداخل. Donc هنايا بانت لي بلي ما بلحتهش مليح، donc زدته ال papier aluminium. Donc غلفته وحطيته في الفريجيدير نتوما والوقت اللي يساعدكم، بين ساعتين 3 سوايع، قادرين قاع ديروه في الليل والغدوه طيبوه، ولا ديروه الصباح وفي العشية قاع طيبوه. Donc مادامه يقعد في الفريجيدير مادام يتشرب هذيك التتبيله ومادام يجي بنين اكثر. Donc حطيته في الفريجيدير، وكي بغيت نطيبه ديت هاد الطنجره مرميطه ولا حاجة عندك تكون هكا كبيرة كبيرة وثقيله قد ما يدخل فيها، درت فيها شوية تاع ماء وحطيته فوق النار قدام لا نشعل عليه، دخلت هذيك الضلعه تاعي. Donc شوفوا يجي الماء يتوشيها شوية برك هكا من تحت، ما راهيش غاطسه كاع، donc غير شوية من تحت، ونغطي عليها ونقص للنار ونخليها طيب في هواها غير في خاطرها، ماشي à petit feu، قل شوية من المتوسطة. Donc هنايا كي نحس فاتت هكا ساعة ولا نقلبها على الجهة الاخرى باش يطيب لي من جهتين. شوفوا هنايا كان déjà طاب لي من هذيك الجهه، باينة لاخاطش فاتت واحد الساعه. donc قلبته على الجهة الاخرى وخليته يكمل الطياب تاعه. هنا من بعد ما حسيته ça y est vraiment طاب مليح، donc نحل عليه. هنايا راه شوية حامي عليها اللي غبني شوي وقطعت الفيديو باش حليت مليح ال papier، راه عاد حامي. وشوفوا هذاك دوك كي نحل تشوفوا هذاك ال bouillon فيه la sauce منه فيه. قلت لكم ب la vapeur تبقى فيه هذيك une sauce لداخل. هنا قعدت نحوس على المقص وين راه، خاطر الحاجة تكون قدامك وكي تحتاجيها تتلف لك تتودى. نتوما تاني على بالي باللي تصرالكم الحاجة قدامكم وتحقوها وخطرات تودوها. donc قلعت كاع هذاك ال papier aluminium الزيادة باش نحل عليه من الفوق، وجبت هذاك ال plat هو اللي غادي ندخله في ال four. donc في ال four ماشي باش نطيبه، في ال four غير باش يديه هذيك الحموريه. شوفوا اللون تاعه كيفاش راه شوية باهت، راه طايب. شوفوا حتى العظم ينقلع وحده، بصح باش يدي هذيك la couleur تاع هنا راني نقطع بالخدوي باش نوريكم زعما باللي راه داخله الطياب، راه ماشي داخله الطياب راه طايب، باش يدي هذاك اللون اللي يجي شهي كيما تاع محلات الشوا، تجي هذيك la couleur شغل doré تشهي. donc دهنته برك هكا بالدهان من الفوق، وشعلت الكوشة غير من الفوق ودخلته كيما راه هكا من الفوق باش يتحمر لي. ما داريش وقت بزاف في التحمار من الفوق، يا ربي واحد 10 minutes هكا même pas. donc هنا راه عاد حامي، شوفوا الدهان راه عاد يذوب. وقدمته به ب la sauce تاعه. بغيت ندير معاه بطاطا ولا، بصح قلت زعما غير هو تبارك الله ما شاء الله، الله يقنعنا ويقنعكم، غير هو يشبع. زدت معاه غير هكا شوية حلو بجهة، ما بغيتش نخلطه معاه، وتعشيناه الحمد لله يا ربي. الله يدومها نعمه ويحفظها من الزوال. vraiment جا طايب فرماج لا كوكوطه لا four لا تفوار، غير بهذيك الطريقة. ان شاء الله يا ربي تجربوا الطريقة هذه وعلى بالي باللي تعجبكم، وديك البنه تاعه تبقى في الفم، يجي بنين بزاف. donc تقبل الله منا ومنكم في ختام الفيديو الصلاة والقيام والطاعات، وعيدكم مبروك خطره اخرى تاني، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.